سنحتاج 3 حبات من الليمون. أهم فيتامينات تقوية المناعة هو الفيتامين سي. الليمون مفيد لصحة الإنسان بشكل عام. نضع حبات الليمون في وعاء من زجاج. نغمر حبات الليمون بالماء البارد. نتركهم في الماء لمدة ساعة. بعد ساعة نأخذ ملح الطعام، نفرك قشرة الليمون بالملح. نغمر حبات الليمون بالماء البارد مرة أخرى. نضيف بيكربونات الصوديوم ملعقة صغيرة من صودا الخبز. نتركه مدة 10 دقائق. ثم نجفف حبات الليمون بورق المطبخ. نقطع حبات الليمون لشرائح. نتخلص من القشر الفاسد. ثم ننزع البذور. نأخذ جرة من زجاج، نعقمها أولا بالماء المغلي ثم نمسحها بصودا الخبز أي بيكربونات الصوديوم. نضع شرائح الليمون، نأخذ الزنجبيل، نقشر قطعة صغيرة من الزنجبيل. يمكن استعمال الزنجبيل المجفف.
نقطعه إلى قطع صغيرة. نضيفه لشرائح الليمون ثم نضيف عسل النحل. يجب أن يكون عسل طبيعي، عسل نحل طبيعي. الزنجبيل هو أفضل الأدوية لنزلات البرد. يعمل على تقوية جهاز المناعة، يتمتع الزنجبيل بخصائص مضادة للالتهابات وتأثير مسكن للألم. نقوم بغلق الجرة ونضعها في مكان بارد. نتركها لمدة 3 أيام قبل الاستخدام. ما هي طريقة تناول هذه الوصفة؟ نأخذ أولا قطعة من الزنجبيل، نضعها في كوب، ثم نضيف شريحة من الليمون. نضيف كذلك ملعقة كبيرة من العسل. نضيف الماء الدافئ. نغطيه ونتركه لمدة 5 دقائق، ثم نشربه قبل النوم بساعة. يمكن شربه كذلك في الصباح على معدة فارغة. مدة الاحتفاظ به في مكان بارد شهر كامل. شكرا على مشاهدتكم، ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة.